نسال الله عز وجل لا يحرمنا فضله. السليمة. صحيح. اي والله. ابو نايف. هلا. بعد الجمال اللي سمعناه من ابو علاء. الله. طيب. نبي جمال منك بدون سبحه. لعل الله يعيننا وياكم على اللي فيه خير. قلنا بدون سبحه. بدون ايش؟ بدون سبحه. اي بدون سبحه. طيب. الصدمة اللي تجي من واحد غالي، جتني مفاجأة ما كنت أتخيلها، مر الله المستعان بكل الأحوال، وإن جاتني من رفيقي بتحملها، والناس متغيرة ما أدري ورالي، حتى أقرب الناس ما تعرف تعاملها، يا رب عينا كان هرج الصدق ينقالي، ما تنزلون الأوادم في منازلها، هذه رسالة وموضوع على بالي، حبيت لأهل القلوب البيض أوصلها، وبعد الكلام المهم وضرب الأمثال، يا رب روحي بغفرانك تعاملها. يا رب روحي بغفرانك تعاملها. يا سلام. صقر صقر سمعنا صوت بسرعة. لازم صوت من صقر الليلة. صوت الرجال الطيب، صوت طيب. انسجامك معه يدل على ان عندك شيء. عنده واجد. ما اي والله نبي شيء سريع. نبغى شيله. يلا الله يطول عمرك. انا بعطيكم بيتين للشاعر الله يرحمه ويغفر له، سعد بن